السلام عليكم. اليوم وفرنا لكم هذا التركي. شوفوا هذا العلاقة، القطعة مالته ب3.5، ألوان جديدة. اللي حتى يريد ياخذ هسه نص علاقة نقدر نمشي، يعني 10 قطع ب35، 20 قطعة ب70. ألوان جديدة وحلوة. شوف هاي ألوانها. هذا التركي، القطعة 3.5.